الرحمن الرحيم وبشركم بسنة سودة. كسروا صورة مرتضى منصور ووقعوها على الأرض. هي الصورة دي حقيقية؟ الصورة حقيقية على الأرض، الراجل يترمي على الأرض كده. اتقوا ربنا في بلدكم يا وسخين. اتقوا ربنا في بلدكم يا وسخين. لعيب صغير يقول لك ده لسه والمسابقات اعلى منه ما يلعبش. صغير ايه ده؟ احنا لغايه 24 سنه بنقول صغير. تجيب لعيب كبير فيقول لك ايه والله ده كبير، ده سنه. على فكره هو جاي من مستوى اعلى. لازم اول حاجه هتخلينا نتكلم بطريقه صح انت تعترف باللي انت فيه. اللي انت فيه لا، هو لعيب جاي من الدوري الالماني اعلى من الدوري المصري بكتير، ومن احسن 5 دوريات في العالم. بمراحل. بس مصر اعلى من الهولندي واعلى من البلجيكي واعلى من فهو حتى لو بدنيا 50% هيبقى احسن واحد هنا. لا يعني اعلى من دوريات اوروبا كلها. يعني انا هضرب لك مثل صغير جدا وقلت لك قبل الهوا. كهربا رجع من 6 شهور ما بيلعبش، كان عامل ايه في الدوري؟ كسر الدنيا، كان احسن لعيب في النادي الاهلي لمده 6-7 شهور، عشان هو نوعيه كويسه وعنده امكانيات. والنقطه الاهم المستوى برضو طبعا. لا هو رجع على مستوى هو اعلى من المستوى ده. كهربا في المرحله دي. فعشان كده انت باني ان الراجل يعني انت متوقع له انه يتالق. متوقع له انه يتالق ويتالق بشكل كبير. الله اكبر عليك، ايه الحلاوه. لو النادي الاهلي مش موجود اصلا ممكن في برامج كتير ممكن ما تشتغلش. ممكن برامج ما تشتغلش لو الاهلي مش موجود. طبعا ما انت عندك ماده دسمه جدا بتتكلم فيها، مش جديد. لكن النادي الاهلي ايه؟ اصل جبنا امام عاشور، امام كان بيشتم مش عارف مين، طب جبنا موديست، مش اصل ده 35 سنه. هو لو جاي برجل واحده هيبقى احسن بكتير جدا جدا. هو جاي من فين؟ من المانيا. من فين؟ من بورسا دورتموند. الفريق اللي كان بينافس لحد اخر ماتش على الدوري الالماني السنه اللي فاتت مع بايرن. انت فاهم؟ انت فاهم يعني ايه؟ انت فاهم لو برجل واحده هيبقى اعلى من الموجودين. انت مش اعلى من الموجودين. امال ايه؟ هيأدي في المستوى اللي احنا فيه ده احسن بكتير جدا جدا. انت بتتكلم في مستوى دوري الماني من بروسيا، فريق كان بينافس على الدوري، فجاي يلعب. معلش احنا الكرة عندنا قليله جدا جدا بالنسبه للدوري الالماني يعني. يا راجل اقول لك الاول انت رايح فين؟ انت رايح تلعب في النادي الاهلي المصنف الثاني على العالم، من افضل 3 انديه حصولا على البطولات القاريه في العالم. ريال مدريد 1، النادي الاهلي 2. فوسع، خلي بالك اوعى تخش على المنطقه دي. خلي بالك انشيلوتي في كاس العالم للانديه اعلم جيدا مقدار النادي الاهلي، اعلم جيدا جماهيريه النادي الاهلي، اعلم جيدا حجم النادي الاهلي في القاره الافريقيه وترتيبه على مستوى العالم. ده انشيلوتي. فاذا الناس هنا وقفت عن التصريح ده. يا جماعه التصريح ده ما يخصناش، مش بتاعنا. الراجل ضرب عنده، ممكن يكون عنده عروض في اكتر من حته، فقال يعني ايه اما اقول او اما اتكلم ما عنديش مشكله. عايز يفتح العروض لو في حته تانية في بعض الدوريات في حته تانية بتاع، ما فيش مشاكل. ولكن لا، هنا تصريحه على الاهلي مش هو ده اللي الراجل رايح له.